وزارة الدفاع الأوكرانية أعلنت بشكل رسمي أن مقاتلة أوكرانية من طراز ميج 29 أسقطت مقاتلة روسية من طراز سو 35 في كمين محكم تم الإدلاء بالبيان ذي الصلة من قبل قيادة القوات الجوية للقوات المسلحة الأوكرانية على صفحتها في موقع فيسبوك. وجاء في التقرير أنه في نحو الساعة 2 ظهرا 27 من مايو 2022 أسقطت طائرة مقاتلة أوكرانية من طراز MiG 29 طائرة مقاتلة روسية من طراز سو 35 كانت تبحث عن طائرات هجومية أوكرانية فوق منطقة خرسون. الجدير بالذكر بأنه في الفترة ما بين 24 من فبراير 2022 و27 من مايو 2022 بلغ إجمالي الخسائر القتالية الروسية في أوكرانيا نحو 29750 جنديا بحسب مزاعم المسؤولين الأوكرانيين. سوخوي سو 35 هي نسخة محسنة لمقاتلة الدفاع الجوي سو 27. وهي طائرة ذات مقعد واحد وذات محركين وفائقة المناورة. صممها مكتب سوخوي للتصميم وبناها مصنع طائرات كوموسومولسك أون أمور. السرعة القصوى 2778 كلمة سين. المدى 3600 كم. تكلفة الوحدة 40,065,000,000 دولار أمريكي. 2013 دخلت الخدمة فبراير 2014. أنتجت سو 27 M 1987 إلى 1995 سو 35 S 2007 حتى الآن. الرحلة الأولى يونيو 1988. النسخ سوخوي سو 37.